اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مساء الهنا والسعادة وراحة البال. كل سنة وانتم طيبين. أول يوم رمضان ربنا يجعله كله خير وسعادة وراحة بال وتحقيق لكل الأمنيات يا رب. ربنا يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. تعالوا نعمل النهاردة وصفتين حلوين جدا كده لسحور رمضان. يعني ومعانا وصفة مفيش بيت او مفيش سحور بيخلى منها، وهي الفول المدمس. تعالوا ندمس شوية فول بطريقة سهلة وبسيطة، ولو انتي أول مرة بتعمليه هتبقي متمكنة فيه. معايا نص كيلو من الفول ومعايا نص كيلو من البليلة. يعني عايرتهم، دول كوبايتين ودول كوبايتين. هبدأ أنقي الفول بتاعي كده، وطبعا البليلة برضو هنقيها، بس بوريكي الفرق بين اللي بتاخديها واللي بتسيبيها. البنية اللي هي الحمرا دي ما ينفعش تاخديها عشان بتعصعص وبتبقى وحشة في الفول. بتاخدي الفتحة البيضة اللي أنا وريتها لك، وببدأ كده أخلص كل كمية الفول بتاعي بنقيه كلها. تمام. بنفس الطريقة اللي انا قلتلك عليها بنقيها كويس خالص. تمام. والبليلة بتاعتي برضو بنقيها، بيبقى فيها حصى وبيبقى فيها كسر، دي بقى ايه سهلة. مفيش واحدة هتشيليها وفي واحدة هتخليها. انتي عندك بيبقى مثلا زبالة او كده، هي دي اللي بتشيليها. هنا حطيت فيهم مية، وبوريكي طريقة غسل البليلة. بتمسكيها تحت الحوض وتفركيها كده بين ايديكي لغاية لما المية بتاعتها تصفى تبقى صافية. تمام. ولو يعني انا نقعتهم، واثناء النقع لو حسيت ان كانت الميه بتاعت الفول مغيره او بتاعت البليله مغيره، كنت صراحه بغير عليهم الميه. هنا انا نقعتهم حوالي اكتر من، بصي هي المفروض البليله بتنقعيها 4 ساعات بس انا قلت اعملهم مع بعض. نقعتهم مع بعضهم حوالي 7 8 ساعات. الفول يستحسن انك انتي تنقعيه ليله كامله. بس هو الفول بتاعي كان كويس وكان طازه وكان ابيض زي ما انتوا شايفينه كده، فما اخدش معايا نقع كتير. البليله عايزه اقول لكم ان ما اخدتش ربع ساعه على النار بسبب ان انا نقعتها فتره طويله. شايفين لون البليله ازاي بفتح وبقى حلو جدا، والفول كمان نفش معايا في الميه، يعني كتر كميته تضاعفت كبر. ما بين مكان منقوع وما بين ان هو يعني اخد فتره في الميه. طبعا ده بيسهل في عمليه التسويه. هنشوف مع بعض طبعا كل الخطوات دي. وشايفين لونه حلو جميل ازاي، كمان بعد التسويه هيبقى عظمه جدا. والبليله طبعا لونها فتحها خالص زي ما قلت لكم، تغيروا عليها الميه اول باول احسن لكم. عشان ميبقاش فيها نشا وكده هو. وهنشوف برضو هتساعدنا ازاي في التسويه. هنشوفها دلوقتي بعد ما برضو هي على فكره يعني كميتها اتضاعفت برضو في الميه لاني كبرت. تمام. والفول برضو نفس الحكايه. هنشوف بقى بقيه الخطوات. بوريكم هنا الفول بتاعي ان في اغلبه فك يعني عشان هو كان طازه، اغلبه فك من القشره بتاعته. تمام. وهبدأ كده اعبيها ميه، اعبي على الفول ميه وارجعه تاني. وهنعمل مع بعض كده مكونين سحريين كده، ولا 3 مكونات سحرية هنحطهم للفول. بس هنسيبه شوية دلوقتي وننقل البليلة بتاعتي في حلة كمان. هنجيب حلة كده حلوة كبيرة، حجمها كبير عن البليلة علشان البليلة تستوي براحتها، عشان حتى لو تضاعف حجمها تبقى براحتها. شايفين لونها فتح ازاي عن ما كانت لسه منقوعة؟ طبعا ده بسبب الغسل الكويس والمستمر وبسبب النقع. وطبعا انا مش باخد المية بتاعت الفول ولا باخد المية بتاعت البليلة، انا لازم بغير المية على الاتنين قبل ما احطهم في الحاجة اللي انا خلاص هسوي فيها. تمام. بتمنى لغاية هنا تكون شرحي واضح والطريقة واضحة وتكون الدنيا سهلة وبسيطة معاكم. تمام. هنا اخدت بقى كمية البليلة كلها كده اهو، وغسلت الحبة اللي فاضلين دول هغسلهم واجي انزل بيهم برضو في الحلة. وهنا البليلة بتاعتي كده خلصت، مش هضيف عليها اي حاجة تاني مؤقتا لغاية دلوقتي. مش هحط اي حاجة تاني عليها. هي كده تعتبر الوصفة يعني خلاص تمام. هحط لها بس ايه، مية تغلي فيها. هنشوف كده مع بعضينا. هناخد الحلة ونعبيها مية ونرجعها تاني. تمام. وبعد كده نرجع للفول بتاعنا ونعمل فيه كده خطوتين مهمين كده. هو هنا كان في قشرة بليلة كنت عايزة اشيلها وبعدين تاهت مني، فرحت قلت خلاص خليها. تمام. هنا جبت كده معلقة كبيرة او معلقتين من الرز. تمام. مش بكتر عشان الرز هيخليلك الفول يبقى لونه مبيض زيادة عن اللزوم وممكن ما يعجبكيش، فما تكتريش. وهنزل عليهم برضو بمعلقة من العدس الأصفر. تمام. وتقدري برضو تحطي من قمح البليلة ده، يعني احنا منقعينه جاهز وتمام تمام، تقدري تحطي معلقة برضو. تمام. هتفرق معاكي والله برضو في الفول.
وغسلت كده معلقة العدس مع معلقة الرز في المية كويس قوي، وهنزل بيهم دلوقتي على الفول، وهبدأ ارفع المكونات مش المكونات بقى، هبدأ ارفع الفول والبليلة بتاعتي على النار مع بعض، كل واحدة على عين. هنشوف دلوقتي. طبعا في حاجة انا كنت نسيت محطتهاش للفول، بس طبعا اول ما ارفعه على النار هفتكر الحمد لله وهجيبها على طول احطها. هنا انا قللت خدت الفول، حطيته كده على النار. بصوا النار عالية ازاي، اصغر عين بس عالية لغاية لما يغلي الفول. تمام، بحط الفول على نار عالية لغاية لما يغلي. بعد كده اول ما يغلي بسيبه يستوي على نار هادية خالص. لو انتي نقعاه فترة طويلة خالص بياخد معاكي ساعة، لو انتي نص نص هياخد معاكي ساعة ونص، هياخد معاكي ساعتين. ودي اكتر مدة الفول ممكن ياخدها معاكي على النار، هي الساعتين. مستحيل ياخد معاكي اكتر من كده طبعا، الا لو نوع الفول مش حلو. تمام، هنا هجيب ليمونة اغسلها كويس قوي واقسمها نصين وهرمي نص في الفول. هنشوفه مع بعض. طبعا بالليل رفعتها برضو على نار عالية وغطيت الحلة. وهنا الفول خلاص تمام، حطيت له عدس ورز وليمون، بس كده بس كده بس كده. تمام. هنا رجعت كده بعد ما كان الفول عدى عليه حوالي ساعة الا ربع. تمام، والبليلة اخدت ربع ساعة، وانا كنت خلاص يعني ايه طفيت عليها، بس قبل ما اجيب اللقطة دي كنت شغلت عليها شوية تاني بحيث ان هي ايه تبقى سخنة معايا وكده. لو في اي حاجة نقصت منك مية سواء الفول او البليله، ساعتها بتغلي ميه سخنه في الكتل وبتنزلي عليهم بميه سخنه. اوعي تحطي ميه ساقعه من الحنفيه على الفول اللي هو ميته بتغلي، او ميه البليله اللي بتغلي، الحاجه هتعصعص معاكي. بنصحك ما تعمليش الخطوه دي، اوعي تعمليها. بنبه عليكي تاني، لو نقصت منك المية بتاعت الفول هتغلي الكتل وتنزلي بالمية السخنة فوق الفول. والبليلة نفس الكلام. هنا خلاص الفول تقريبا كان مستوي يعني 90%. رحت جبت كده معلقتين من صلصة الطماطم ونزلت بيهم، هيدوني لون حلو قوي للفول بعد ما يستوي. طبعا هو لونه كان عظمة، وبعد معلقتين الطماطم دول بقى عظمة عظمتين. هنا النار واطيه، حبيت ان انا اعليها لكم تشوفوا ان هي شغاله اصلا مش مطفيه، ووطيتها تاني عشان تتاكد. وهنا برضو هفتح على البليله معاكم، والميه بتاعتها على فكره نقصت لان هي بهدلت لي البوتاجاز، بهدلت الغطا زي ما احنا شايفين كده اهو، وانا زودتها من الكتل زي ما قلت لكم. وهنا كنت بوريكم هي استوت وبقت تمام ازاي. اللهم صل على سيدنا محمد. كده هي البليله خلاص استوت. هجيب كسرولة وهبدا اخد منها. زي ما بقول لكم قعدت ربع ساعه بس على النار. بكتير خالص لو انتي نقعها ل4 ساعات هتقعد معاكي تلت ساعه. لو انتي نقعها اكتر من كده مش يعني ربع ساعه هتبقى كفيله ان هي تكون استوت فيها. تابعيها عشان هي مش بتاخد سوا كتير خالص. هنا كده جبت كبشتين او مغرفتين من البليله، طبعا بميتهم. الميه دي مفيده جدا، تقدري تصفيها لو انت عايزه وتخليها لو انت برضو عايزه، انا بحب اخليها. جبت كده كيس من اللبن على حسب ما تاخد معايا واحس ان فيها لبن كفايه. هانزل يعني عليها باللبن، او ممكن يعني عشان هما قليلين ممكن انزل بنص كوبايه. هما كبشتين من البليله هنزل عليهم بكوبايه كبيره من اللبن. تمام، اعتبريها كده اهو يعني نص الكيس. تمام، وقلبتها كده، وهحط السكر، والسكر ده على حسب الرغبه اللي انتي بتحبيه. يعني بتحبي سكر كتير هتنزلي بسكر كتير، بتحبي سكر قليل هتحطي على حسب اللي انتي بتحبيه واللي انتي بتستخدميه. تمام. طبعا هنا في المرحله دي انا ما بسيبش اللبن يغلي في البليله كتير، علشان مش ممكن هو البليله هتخلي اللبن يقطع. تمام، فانا مجرد ان انا بحس ان هي سخنت وطلعت دخان كده اهو، او يعني بخار كده اهو زي ما احنا عارفين، ببدأ كده خلاص ان انا اطفي عليها وابدأ ان انا اغرفها. هنشوف برضو مع بعض كل الخطوات دي. لو انتي بتشوفيني لغاية هنا ولسه متابعاني متنسيش تعملي اشتراك للقناة، تحطي لي لايك للفيديو عشان توصلك كل فيديوهاتي، واعملي فعلي الجرس وفعلي الكل بحيث ان توصلك كل فيديوهاتي وكل اشعاراتي. تقدري تعملي مشاركة لو عجبك الفيديو علشان اصحابك يستفيدوا معانا بالوصفات. وشكرا ليكي مقدما. هنا بدأت أغرف البليلة بتاعتي في كوبايات كده، أو تقدري تحطيها في كاسات، تقدري تحطيها يعني بصي شوفي طريقة الغرف دي بتاعتك واللي يريحك. أنا متعودة، أو ممكن تحطيها في كوبايات. أنا بحب أشرب البليلة في الكوباية. هنا بوريكي بقى
شكلها بعد الغرف وقد ايه هي جميلة من بليها من تحت كده، واللبن من فوق حاجة عظمة جدا، شكل تحفة والطعم تحفة تحفة تحفة. تعالوا ندوق مع بعض ونشوف النتيجة قد ايه جميلة. شايفين البليلة بتبقى خفيفة كده وهشة ومفيدة جدا جدا جدا، تقدري تعمليها لأطفالك. وجبة مشبعة ووجبة مفيدة ووجبة فيها كل الحاجات الحلوة بجد. هنا كده خلاص كانت البليلة خلصت معايا، وهنا كان الفول غلى غلوتين بالمعلقتين الطماطم كده مع بعض. فهبدأ كده اقلبه مع بعض واوريكم، انا مقربة الكاميرا كده عشان نشوف قد ايه الفول لونه جميل عظمة جدا، ونشوفه قد ايه هو مستوي، ويعني ايه والدنيا زبادي في الخلاط زي ما بيقول. هنا الفول خلاص، هنا كنت طفيت عليه سبته يبرد شويه عشان اعرف اني انا افضيه في اكياس. طبعا هنشوف مع بعضينا. شايفين كده، هنمسك كمان واحده وندوس عليها كده. يعني انتوا شفتوني من شويه لما دوست عليها بالمعلقه ما استحملتش وراحت ايه، باظت كده لبره. يعني بصوا كان في منتهى الجمال. كمان لما عملنا منه بألف هنا وشفا كان طعمه تحفه. والبليلة هنا برضو كانت عظمة جدا. خلاص هبدأ اشيل البليلة، طبعا دي كميتها كبيرة عليا مش هستخدمها كلها مرة واحدة، ادي منها اللي انا عايزة اديله واشيل الباقي في التلاجة او في الفريزر. هشيله في الفريزر على لما ابقى عايزه استخدمه هطلعه سيبها تفك وابدا احط لها اللبن والسكر. تحطيش اي حاجه في الفريزر تضيفي لها سكر، ما انصحكيش انك انت تضيفي لاي حاجه سكر طول ما انت هتحطيها في الفريزر. هنا البليله عملت معايا 3 اكياس كده زي ما احنا شايفين، والفول هيعمل برضو تقريبا معايا 3 اكياس. برضو مش هنستعجل، هنجيبه ونبدا نعبيه في اكياس مع بعض. هنشوف هيعمل كام كيس. هنا كده رحت جبت الفول بتاعي وبجيب الكياس بتاعتي وبغسل المغرفة بتاعتي عشان اعبي بيها الفول. وبصوا بقى الفول عظمة ازاي. بصوا تعالوا ندوس كده على واحدة، بس هو برضو سخن يعني حتى لما هدي بس برضو لسه سخن. طبعا انا بسيبه يهدى عشان ما يعصعص في التلاجة قبل ما ادخله على يعني هو من سخونية لسقوعية هيعصعص معايا وهيبقى وحش خالص رغم النتيجة الحلوة اللي احنا واصلين لها. فما انصحكيش انك انتي تطلعيه من على النار على طول، تدخليه في التلاجة. هنا بدأت كده اعبي كل كيس على حسب الاستخدام، مش عايزة ازود طبعا عشان مش عايزة يفضل مني كتير. تمام. وهشيل بقى اللي انا مش محتاجاه في الفريزر او ادي منه اللي انا عايزاه، والباقي اشيله في الفريزر بس يا زياد. هنا كده كان اخر حبة في القدرة نزلتهم في الطبق. زي ما بوريكم القعر بتاع القدرة بتاعتي فلة، مفيش حاجة لازقة فيه ولا اي حاجة. النتيجة مضمونة وبضمنها لك، جربيها هتعجبك جدا. وهنا الفول بتاعي من قريب بصوا عظمة ازاي. كده يكون الفيديو بتاعي النهاردة خلص ووصفتي النهاردة خلصت. بتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، واسيبكم في امان الله واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.